كنت بتفرج على حبيب الملايين الشيف شربيني وهو بيعمل احد الوصفات الجميله، ولفت نظري وهو بيعمل الوصفه ان هو بيحط بعض التوابل على الوصفه بتاعته، ولفت نظري وسمعي ان هو قال انه حط حاجه معينه. انا عديت الموضوع ببساطه لاني مش مهتم بموضوع الطبيخ ده. بعدها بكام يوم عدى عليا احد الاصدقاء من دوبين الادويه وبيكلمني عن دواء كحه جديد، وبيقول لي الدواء ده فيه حاجه عظيمه جدا، وقال لي نفس الحاجه اللي حطها الشيف شربيني في الطبخه. فبقيتش عارف هو بيتحط في الطبيخ ولا بيتعمل منه دواء ولا هو ايه. وبصراحه قررت اقرا واعرف ايه هو العشب ده وايه الفوائد اللي احنا محرومين منه. تعالوا نشوف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المشاهدين، أنا الدكتور أحمد الشرقاوي وأنتم بتتفرجوا على فيديو جديد من فيديوهات ابنك على ما تأكليه. الزعتر، أظن مفيش حد دلوقتي بيسمعني بتكلم عن الزعتر إلا وأكيد سمع الشيف شربيني وهو بيحط الزعتر على الأكل، وأكيد برضه مفيش حد من الدكاترة اللي بيكتب أدوية كحة للأطفال الصغيرين إلا وشاف كلمة الزعتر على أحد الأدوية اللي بيديها للأطفال. علشان كده تعالوا بقى سوا نلف لفة ونشوف إيه هي أهم وأحد أعظم الفوائد اللي موجوده في الزعتر. الزعتر بيعتبر نوع من انواع او من عائله النعناع اللي تقريبا في منهم 400 نوع مختلف. والغريب في الموضوع ان الزعتر استخدموه القدماء المصريين في تحنيط المومياوات بتاعتهم، وكمان اليونانيين استخدموا الزعتر في صناعه العطور. طب ايه تاني من فوائد الزعتر؟ لو كنت من الستات او من الشابات اللي بيطلع لهم في البشره بتاعتهم حبوب كتيره او بعض حبوب الشباب، انت كده جايه في المكان الصح. دراسات كتير جدا لقت ان الزعتر ليه دور مهم جدا وعظيم جدا في الحبوب اللي بتطلع في البشره، وخصوصا في البشره الدهنيه. ولو ان الزعتر ده لما بننقعه في الكحول لمده اسبوع، المنقوع ده ليه تاثير خرافي وجميل جدا على البشره الدهنيه، وخصوصا في علاج الحبوب والبثور السوداء. ولو كمان ان المنقوع ده ليه دور مهم جدا في علاج بعض الالتهابات اللي بتحصل في الجلد اللي بيكون اصلا سببها ظهور حبوب الشباب والبثور السوداء او بعض مشاكل البشره عند السيدات. في باكستان وافغانستان لقوا بعض انواع الزعتر المختلفة عن أي مكان تاني، ولما عملوا دراسات عن الفئران على النوع ده بالذات من الزعتر، لقوا إن الزعتر ده بيقلل ضربات القلب عند الفئران اللي تعرضت للتجارب دي، وده بالتالي بيقلل من ارتفاع ضغط الدم عند الفئران دي. مش بس كده، دول في نفس الدراسات لقوا إن معدل الكوليسترول الضار عند الفئران دي قل بنسبة كبيرة جدا عن المعدل السابق قبل ما ياخدوا الزعتر ده. وفي سنة 2006 في دراسة مهمة جدا اتنشرت عن فوائد الزعتر في علاج الكحة وأمراض الجهاز التنفسي. والدراسة دي قالت ايه؟ قالت ان الزعتر وان زيت الزعتر وان مستخلصات ورق اللبلاب ليهم دور مهم جدا وفعال جدا في علاج الكحة اللي دايما بتكون موجودة في النزلات الشعبية. انا بس دلوقتي عرفت ليه صاحبي مندوب الادوية جاي بيكلمني عن اهمية الزعتر في علاج الكحة عند الاطفال. لو جينا اتكلمنا عن فوائد الزعتر كمقوي للمناعة ومصدر للفيتامينات، يبقى لازم نعرف كويس قوي ان الزعتر غني جدا بفيتامين أ وفيتامين سي، ودول من اقوى مضادات الاكسدة. الزعتر والميك اب ارتست كتير جدا من مستحضرات التجميل الطبيعيه الغاليه جدا بيضيفوا عليها الزعتر، وده لانهم لقوا ان الزعتر ليه فوائد كبيره جدا في العنايه بالبشره، وبيستخدموه كمان في صناعه بعض المطهرات وكمان غسول الفم، لانهم لقوا ان الزعتر ده ليه دور مهم جدا في القضاء على بعض انواع الفطريات والبكتيريا، وخصوصا البكتيريا والفطريات اللي بتكون موجوده في الفم. سنه 2013 اتعملت دراسه على الزعتر وعلى زيت الزعتر، ولقوا ان الزعتر وزيت الزعتر ليهم دور حلو جدا وعظيم جدا على المود وتظبيط المزاج. يعني حضرتك في الفالنتين بدل ما تجيب لمراتك دبدوب احمر ولا ورد احمر، تخش عليها بلفه زعتر، ونبقى نتقابل انا وانت ان شاء الله على السلم نتعشى بيهم انا وانت. واخر حاجه وقبل ما ننسى وعمالين نقول الشيف شربيني وستات البيوت والطبيخ، الستات والشيف شربيني على الاخص بيعتبروا ان الزعتر ده من اقوى المقبلات في الاكل على الاطلاق، واللي بتدي مذاق وطعم وريحه عظيمه جدا للاكل. بفكرني احمد لما نطلب الاوردر يبقى يضيف عليه زعتر. وفي وصفات كتير جدا موجوده على اليوتيوب من الحاجات اللي بيحطوا عليها الزعتر. بعد ما تلفوا لفه في القناه بتاعتنا، روحوا اتفرجوا على الوصفات اللي بتحط فيها الزعتر وانتوا واقفين كده وانت حاطط القناه قدامك، في زرار احمر على ايدك الشمال، ده اسمه السبسكرايب لو انت ماسك الموبايل بايدك اليمين، او اسمه اشتراك لو انت ماسك الموبايل بايدك الشمال. هتدوس على الزرار الاحمر، في جنبه الناحيه الثانيه شكل الجرس، هتدوس على الجرس. انت كده هتلاقيني في وشك كل اسبوع. انا كده خلصت الفيديو بتاعي. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.